ذكر صبايا شباب، لو سمحتوا بدنا نفضي المكان. لو سمحتوا، اذا سمحتوا بكل رواق. طيب بكل اكيد، بس فينا نعرف بس شو السبب؟ اسم مين عم يتسكر؟ لو سمحتوا خلينا نفضي. اكيد تفضل، بس انا بدي اعرف ليش. انت على عين والراس. لو انت على عين والراس وانت على عين والراس. لو انتم هون اهلنا يعني، انتم ما كنا اعدائنا، بس بدنا نعرف نحن نعرف. ليش عم تصور؟ فضي الموبايل، فضي الموبايل، فضي الموبايل. هاي البطاقة الأمنية، يلا فضي المحل. انا مكتب الأمن العام، يلا. بدي اشوفها. ما هي شوفها مكتب الأمن العام. هي خليهم. لا لا. فضي الموبايل، فضي الموبايل، فضي الموبايل. هاي البطاقة الأمنية، يلا فضي المحل. انا مكتب الأمن العام، يلا. بدي اشوفها. ما هي شوفها مكتب الأمن العام. هي.